بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لولاه ما جرى قلم ولا تكلم لسان. أحاديث ثلاثة كلها تدل على وجوب المراقبة لله جل وعلا في جميع الأمور، حتى تؤدي حقه على بصيرة، وحتى تدع ما نهاك الله عنه عن بصيرة. فالغفلة والإعراض والتشاغل عن الواجبات من أعظم الأسباب في قسوة القلوب، ومن أسباب الإقدام على المحارم. أما الحديث الثاني عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن عباس رضي الله عنهما: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، يعني أمامك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. ابن عمه عبد الله من أفقه الناس ومن أشد الناس ذكاء وفطنة، وقد دعا له النبي صلى الله عليه وسلم فقال: اللهم فقهه في الدين، اللهم علمه الكتاب. فقد وفق ورزقه الله علما عظيما، وأوصاه النبي صلى الله عليه وسلم بأن يتقي الله حيثما كان. هذا من أسباب تحصيل العلم، ومن أسباب الفقه في الدين أن يتقي الله من يرد الله به خيرا. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. سورة محمد الآية 17. احفظ الله يعني بطاعته واتباع شرعه يحفظك مما تكره. احفظ الله يحفظك. والمؤمن يلاحظ هذا الأمر العظيم، وهو حفظ الله بفعل الأوامر وترك النواهي والوقوف عند الحدود. احفظ الله تجده تجاهك، يعني أمامك، تجده موفقا لك، قائدا لك إلى الخير، يسوقك إلى الخير ويشجعك عليه بسبب أعمالك الطيبة، بسبب اجتهادك، بسبب استحضارك عظمة الله. فالله أعجل إليك بالخير، ومن يتق الله يجعل له مخرجا. سورة الطلاق الآية 2. إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. سورة الأنفال الآية 29. رفعت الأقلام وجفت الصحف، يعني مضى القدر بعلم الله، أنت عليك الأسباب والقدر ماض. وفي اللفظ الآخر: احفظ الله تجده أمامك. تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا. كل هذه الأمور العبد بالله وتجعله في مأمن وغاية من الراحة عند تنفيذ هذه الأوامر، والإنسان يصير ولا يعجل في الأمور، والله يصونه بعد ذلك. ولذلك مع العسر يسرا، وإذا اتقى الله فهو أمامه في كل خير، يقوده إلى كل خير ويعينه على كل خير. وإذا اشتدت الكروب فرج الله، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. الطلاق الآية 4.
سيجعل الله بعد عسر يسرا. الطلاق الآية 7. فهذه الوصايا لابن عباس وصية له ولغيره من الأمة، وصايا النبي صلى الله عليه وسلم لواحد من الصحابة وصية للأمة جميعها صلى الله عليه وسلم. وهنا ينتهي إيجازنا لشرح الحديث الثاني، وعلى وعد بلقاء مع إيجاز شرح الحديث الثالث. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.